السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعين متابعات قناة وكيل شانيل. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة الفرنسية مستوى أولى إعدادي لغة دو فرنسي. إذا نكمل في وصلنا إن شاء الله. كنا وصلنا في الصفحة 125 125. نقراو النص وغادي نشرحوه بحال ديما وغادي ندوزو لي كيستيون. Restituer en une chanson le bateau de pêche. يعني نذكر واحد الأغنية le bateau de pêche. دخلتو اليوتيوب وكتبتو restituer une chanson le bateau de pêche غتلقاو بزاف ديال الفيديوهات اللي تيقراو هاد الأغنية بواحد الطريقة زوينة مع احترام القافية إلى آخره، وفي نفس الوقت هي عبارة عن شعر، نص عبارة عن شعر. C'était un petit voilier, un petit bateau de pêche. On l'avait bâti à un bout de papier et d'un vieux noyau de pêche. Dans un petit port entre deux rosseaux, on l'avait mis à la mare. Elle appareillait dès qu'il faisait beau pour naviguer sur la mare. Mais un jour, le petit bateau fit un rêve. À son tour, elle voulait entreprendre un voyage au long cours. Alors elle s'enfuit magnifiquement, tout là-bas vers les tropiques. La vie qu'elle menait lui donnait vraiment des idées misanthropiques. En l'apercevant, chaque nénuphar craignait qu'un malheur n'arrive, et le ver luisant qui serait de phare lui criait rejoindre la vie. Mais elle répondit d'un air masillant: je ne crains pas les déboires, aussi bien le fleuve et les océans. Ce n'est pas la mer à boire, quel plaisir de voguer ainsi sur les ondes, quel plaisir de pouvoir naviguer au gré de son désir. Le ciel est tout bleu et le vent léger, tous ces braves gens des vagues. Je me moque bien d'ailleurs du danger, car je n'ai pas peur des vagues. Elle ne savait pas qu'à côté de lui, un canard faisait trompette pour notre bateau qui était si petit. Cela fit une trompette, et rapidement je vous en réponds, les événements se gâtent, l'eau s'est engouffrée dans les entrepôts. Adieu la jolie frégate, sauf qui peut craigner le navire en détresse, sauf qui peut. Je ne vais plus jamais revoir le bateau ciel bleu. Parole d'André Homez, musique de Paul Misraki, chanson interprète par جورج بيرسون. قبل ما دابا نقول لكم يعني اللي ما فهمش شي حاجه او ما باش شي حاجه يدوز عند الانستا بحال ديما. اما بالنسبه الناس اللي ما عندهمش انستا يدوز عند الفيسبوك ويكتبوا ويكيدو تشانيل بحال يوتيوب، غادا تطلع لكم لاباج ديالي تما تقدروا ليا الا بغيتو شي صفحه كنتواصل ولا قريب ليها نوجدها لكم، ولا ديجا كنت خادمها نصورها ونصيفطها لكم. داكو دابا ندوزو للشرح ديال النص ديال هاد البويم هذا الشعر اللي كيهضر على باخره الصيد او الباطو ديال الصيد. دابا نشرحوا النص. قال لكم كان مركبا شراعيا صغيرا جدا قارب صيد صغير لقد بينناه من قطعة من الورق وحفرة خوخ قديمة في ميناء صغير بين قصبتين. لقد قيدناه أبحر مجرد أن يكون الطقس حارا لتتنقل في البركة. ولكن ذات يوم كان القارب الصغير حلم بدوري أن أراد أن يأخذ رحلة طويلة، لذلك ذهب بشكل جميل في كل مكان اتجاه المناطق الاستوائية. الحياة التي عاشها أعطته حقا أفكار كراهية البشر. برؤية كل زئبق ماء خشي أن يحدث شيء سيء صرخ: أرجع إلى الشاطئ. فأجاب بطريقة غير لائقة: لا أخشى إلا الانتكاسات، كل من النار والمحيطات. إنه ليس البحر الذي نشر به، ما أسعده. للإبحار بهذه الطريقة على موجات الأثير ما أسعده. هل تتمكن من التنقل في الإرادة؟ السماء كلها زرقاء وضوء الريح. كل هؤلاء الناس طيبون يتجولون. أنا لا أجم حتى بالخطر، لأن لست خائف من الأمواج. لم يكن يعرف ما هو بجانبي. كانت البطة تغطس لقارب الذي كان صغيرا جدا، وبسرعة سأجيب عليك الأحداث الفاسدة. واندفعت المياه والجسور. أنجو بحياتي. صاخت السفينة في محنة. أنجو بحياتك. لن أرى السماء الزرقاء الجميلة مرة أخرى. دونك هذا هو النص علاش كان كيهضر، شرحت لكم بالعربي كله. دابا ندوزو لي كيستيون، أسئلة. صفحة 125.
نشرح لكم الأسئلة بحال ديما دو ريبون. كومبليت لو طابلو سيفون. أكمل هذا الجدول الآتي: auteur, compositeur, interprète. auteur هو الكاتب، compositeur شكون مصيب القصيدة، و l'interprète نص المأخوذ منه. سيت شانسون كومبورت ان ريسي اون ديسكريبسيون مونتخ لو. هاد الأغنية هادي كتضمن واحد السرد، واحد الحكي، واحد الوصف بينهم، يعني منين حتى لين. في ان ريزومي دو ليستوار، دير واحد التلخيص لهاد الحكاية هادي. بوتون تيغي اون مورال دو ليستوار، واش نقدروا نستخرجوا الحكمة ديال هاد القصة هادي ولا هاد الحكاية. ابرون لا شانسون ريسيتلا دو مانيير اكسبريسيف، يعني تحفظ هاد الشعر هذا وتعرضو بواحد الطريقة معبرة. سي بوسيبل بروكور توا لونغيسترومون دو لا شانسون، يعني الا سمحتي سجل هاد الاغنية هادي يكون لا تصنت ليها ايدي بوغ تو. بالنسبة لك انت لا ميوزيك ايفوك لي سوجي دو لا شانسون، يعني الموسيقى وجات مع الموضوع ديال الشانسون ولا لا. داكوغ، دابا غادي ندوزو لي ريبونس. بالنسبة للسؤال الأول: auteur أندري أوميز، compositeur بول ميسراكي، interprète جورج براس. السؤال الثاني: la description. c'était un petit voilier، يعني الوصف بدا من c'était un petit voilier حتى لواحد البلاصة. أما الغيسي بدا مي ان جور، غنوريكم هنا أكثر. هاي مي ان جور، هاي دونك مي ان جور من هنا بدا الحكي، يعني من هنا بدا كيحكي. اما الوصف بدا من هنا سيتي ان بوتي حتى لهنا. داكوغ، هنا كلشي كان كيوصف، هنا تما كان كيوصف. داكوغ، لو ريسي مي ان جور و لا ديسكريبسيون سيتي ان بوتي فوالي. جاوبي السؤال الثالث: c'est l'histoire d'un petit de pêche qui rêve de naviguer sur tous les océans et entreprend un long voyage. Elle n'écoute pas les conseils, finit par faire naufrage et sombrer. يعني التلخيص ديال الحكايه قال لكم واحد صياد صغير كان كيحلم انه يبحر في جميع المحيطات ديال البحر، وباش ياخذ واحد السفر طويل، ولكن مكانش كيتصنت النصائح، لكن اخيرا انتهى بالامر بالغرق والغرق. داكوغ. السؤال الرابع: peut-on tirer une morale de l'histoire؟ نقدروا نستخرجوا الحكمة ديال هاد القصة هادي. oui, on peut tirer une morale de cette histoire. Cette histoire comporte bel et bien une morale chantée à la fin de la chanson. قال لكم يعني الحكمة ان هاد القصة هادي كتهضر لينا على واحد الاغنية اللي كانت في الاخر ديال هاد الشعر هذا. اي بروف كيل فو ديموغي شي سوا، وكتهضر بانه خصو يبقى بلاصتو لانه هو فقط يعني بحر صغير. دونك هو بحر صغير وبغى يمشي جميع الانواع ديال البحار، المحيطات الى اخره، وزق في الاخير انه دا بالامر الى الغرق. دونك هو بحال غامر. داكوغ، هادشي اللي كاين هنا. خامسا هو ابروندر، هو كتحفظ داك البويم. يعني الناس اللي كيحفظوا تبارك الله عليهم، كاين الناس اللي تقال في الحفظ اللي ما عندهم يحفظوا داك الشيء هادي. هنا سادسا: وي لا ميوزيك ايفوك لو سوجي دو لا شانسون بويسكو لا ميلودي ريبرودوي لي فاغ دو لا مير. قال لك الموسيقى جات مع الموضوع ديال الاغنيه، لحقيتاش هذاك الرنات ديال الشعر، الرنات ديال الشعر او الرنات ديال الموسيقى جاو مع الامواج اللي كانوا كيتضربوا في البحار. ولا سمعتوا فيديوهات، وكاين فيديوهات اللي داروا هاد الشونسون الاغنيه دي وداروها مع الامواج ديال والصوت ديال البحر، جا داكشي متناسق، راه كاينين في يوتيوب. داكوغ، الى هنا انتهيت معكم في هذا الفيديو. القاكم في فيديو ذات جديد ان شاء الله.